المتابعين ديالنا، متابعي قناة سيج الاراضي بال grillage وال poteau، مع فيديو على النباتات اللي كتجي مع الزرب. بزاف ديال الناس ما كيبغيوش يديروا ال bâche وكيبغيو يديروا شي نباتات باش يغطيو. donc اول نوع هو النبتة ديال الديرانتا، فيها الرطبة فيها الحرشه. يعني فيها الرطبة والحرشه. هذه دابا اللي قدامنا شنو اين نوع؟ المشوكه. المشوكه. وشي ثمن مزيان الحبة باش الا بغاو الفلاحة. مناسب 6 دراهم. 6 دراهم الحبه. تجي 4 في المتر. 4 في المتر. تطلع انت واللي بغيتي 4 متر، بغيتي 3 متر، تطيا من هنا ومن هنا بال sécateur، ما يشوفك حتى واحد وما يدخل حتى واحد للجرده ديالك. واخا، وبالنسبة قلتي لي في المترو يجيو 4. 4 في المتر، وتطلع انت والاخر ديالك شحال ما بغيتي تخليها. بغيتي تخليها على 4 متر، بغيتي تخليها على 3، بغيتي تخليها الديكورات اللي بغيتي انت، تكتب فيها اسم الله على 20. هذه النبته ديال كالزارينا كما قال لي السيد ديال ال pépinière. تطلع الطول ديالها تولي حتى ل 20 متر، حتى ل 15 متر. بغيتي تضربها طيها حتى هي من فوق، وبغيتي تخليها تدوري بها ال ferme ديالك، تعطي منظر واعر كاع. بالنسبة للثمن ديال هاد الكالزالينا؟ هذه 10 دراهم. 10 دراهم الحبه. حتى هي كتلعب بحال ال cyprès، ياك؟ لا، ماشي بحال ال cyprès، ولكن منين بغيتي ديري حتى 3 متر او 4 متر بين الوحدة والوحدة ما كاين مشكل. يعني هذه غير ديكور. Donc هذه ما كتغطيش. ها بالنسبة تديروا. بالنسبة لل cyprès، هو هذا ال cyprès كيف كتشوفوا، هذا ال cyprès عادي اللي كتشوفوا فيه هو هذا. تدوروا الانسان على ال ferme ديالو. شحال الثمن ديال هذا ال cyprès العادي؟ هذا 5 دراهم. 5 دراهم، ثمن مزيان هذا اللي درتي. ولكن مني ال cyprès شمعة راه من 50 درهم حتى ل 5000 ريال. بالنسبة لل cyprès شمعة، ما عندك شي نوع دابا هنا؟ كاين عندنا لتحت. ها حنا نوريكم ال cyprès شمعة اللي الثمن ديالو هذا اللي قدامكم، cyprès عادي الثمن ديالو 5 دراهم، ياك؟ الحبه. والاخر من 50 درهم حتى 5000 ريال، ولكن مني فيه فيه الانواع. فيه الانواع، كل دولة عندها ال cyprès ديالها، كان ديال المغرب بوحدو، ديال تركيا بوحديتو، وديال الاخر بوحديتو. مرحبا. هذه البيلاكونتا حتى هي كدار مع الزرب، ها انتم كتشوفوا. فيها الشوك. فيها الشوك. وتطلع حتى ل 5 متر حتى 6 متر، اطيها من داخل وطيها من برا. هي كتطلع حتى ل 5 متر، donc تقدر تطلع مع الزرب كامل. فيها الشوك، ما يدخل لا بغيتي حتى ال grillage ما ديرش ال grillage، ما ديروش، دير غير. الثمن ديالها الحبة هذه شي ثمن مزيان؟ الثمن ديالها 5 دراهم حتى هي. 5 دراهم. تتجي. بالنسبة ل l'arbequine، هي هذه حتى هو كيدير ديال الصبانيول، ديال العنقود، تتجي على ال grillage. حتى هي كتكون في الجنبات ديال ال grillage حتى هي. شحال الثمن ديال هذه وشحال عندها من عام؟ لاحقة 15 درهم. 15 درهم l'arbequine. شحال عندها من عام تقريبا؟ هذه عندها 6 شهور. 6 شهور. الزيتونه ديالها على عامين تتولد. على عامين كتولد الزيتونه ديالها كما كاين. 36 في القنطار. الزيت ديالها تعطي 36 في القنطار. في القنطار. تيديروها غير زرب، قليل اللي تيديرها لداخل، الاكثرية تجي زرب باش ما بقالناش. هاد النبتة ديال التروين. التروين تيجي 4 في المترو. 4 في المترو. تيجي قدام الفيلا، تيجي على ال grillage، تيجي تيمشي مع ال grillage حتى هو. شحال الحبة؟ 5 دراهم. 5 دراهم الحبة. ال jardinier تيطيه مزيان، وتي الديكور اللي بغيتي يخلي لك فيه. فمرحبا بكم، يعني اللي بغى شي quantité مرحبا يتواصل معنا، والمهم تيسر الامور ان شاء الله، فالجوده كاينه. حفظكم الله ورعاكم.